Bonjour. Donc bonjour. الناس اللي ما حالفهمش الحظ وداروا وتسجلوا ولا ما تسليكسيوناوش في ان ماستر في ليكونومي. دونك هنايا لي في بي ديال خريبكا مازال حاله واحد الماستر اللي بغى يدير الانسكريبسيون فيه. دونك اليوم غادي نشوفوا شنو هو الماستر وكيفاش تقدروا تسجلوا فيه. دونك كنديروا في السيت اف بي خريبكا. فوالا لا فاكولتي بوليديسيبلينير. دونك فوالا لو سيت هو هذا كندخلوا. دونك ها هو هنايا دونك ابل ا كانديداتور au master banque et finance 2021-2022. دونك فوالا كندخلوا ليه نقراو هادشي. دونك الناس ديال ماستر هذا الديبارتمون دو سيونس ايكونوميك اي جيستيون داروا ماستر بانك اي فينانس au titre de l'année 2022. Donc les dates à retenir, peut-être l'inscription غتسالي في le 2 octobre. Donc pour الناس اللي intéressés يديروا خلاص الانسكريبسيون ديالهم ما بقى لهم والو. فهاد لو لين غنشوفوا دابا شويه كيفاش كدار لا بري انسكريبسيون. هنايا لو 9 اكتوبر غيكون الكونكور اكري. هنايا مازال ما قالوش واش غيكون بريزونسيال ولا ا ديستانس، مي جو بونس اغلبيه ديال لي فاكولتي داروه ا ديستانس. دونك هذا غادي يكون ا ديستانس جو بونس غالبا. Le 23 octobre غادي يكون l'annonce de la liste des admis à l'entretien oral. Donc هنا غادي يكون حتى l'entretien oral. Donc يقدر حتى هو يكون à distance ولا présentiel، مازال ما قالوش كيفاش غادي يكون. وفي le 30 octobre donc la date prévue les deux entretiens oraux et annonce de la liste finale des admis. Donc la liste finale des admis كتلاح في السيت. donc à chaque fois خاصكم تدخلوا تبقاو تشوفوا في السيت اللي هو هذا. donc فوالا نخلي لكم اللين ديالو في صندوق الوصف. وهنايا entre 2 و 8 نوفمبر غادي يكون لانسكريبسيون فينال دي étudiants admis. نتمنى ان شاء الله اي واحد يكون تفرج في هذا الفيديو يكون ما بين هاد لي étudiants admis. دونك فوالا نوريكم كيفاش كدار لا بري انسكريبسيون. دونك كدار لو نو، الكنيه ديالك، سميه، نيميرو دو كارت ناسيونال، دات داد نيسانس ديالكم، لو كود مسار ولا سي ان او ديالكم كيكونوا فيه 10 ديال لي كاركتير كيكون بادي بحرف ودي فوا ما كيكونش بادي بحرف. دونك الناس اللي عندهم باك جديد من بين 2019 2018 2020 غادي يكون عندهم بادي بحرف. دونك كيكون حرف ابري 9 ديال الارقام. دونك اللي هي التوتال 10 ديال لي كاركتير. وهنايا كيكون تليفون. دونك فوالا كيسولوني فين غادي نلقاه، غادي تلقاوه في الغولفي دو نوت ديالكم ديال الباك ولا في الباك ديالكم. دونك فوالا هو فين غتقدروا تلقاو التليفون ديالكم، جيميل ديالكم، لادريس فين كتسكنوا غتلقاو في لاكارت ناسيونال، لا فيل، سيري دو باك. دونك غالبا غتكون سيونس ايكونوميك. لا فيليير دو سيونس ايكونوميك تقدر تكون اس بي تي او بيان سيونس اكسبيريمونتال، سيونس مات ايتترا. الفيليير دو لا ليسونس واش كنتو سيونس ايكونوميك ولا حاجه اخرى. دونك تديروا اوترو وتقولوا شنو هي الليسونس اللي كانت عندكم. دونك الاوبسيون دو لا ليسونس ديالكم واش من اوبسيون، l'établissement اللي خديتو فيها ليسونس، نومبر داني اون ليسونس واش 3 سنين 4 سنين على حساب شحال من عام باش خديتي الليسونس ديالك. دونك هنايا كتعمروا لي نوت ديالكم من الاس 1 حتى الاس 6. هنايا العام فين فاليديتو الاس 1 باغ اكزومبل فاليديتو الاس 1 في 2016. دونك غديروا 2016 لا ميم شوز pour S2 S3 S4 et S5 S6. دونك هنايا غديروا شحال من موديول. دونك مرجع لك حتى واحد غاتراباج كلشي تفاليدي في الاس 1 7 ديال لي موديول في اس 1 تفاليدو كاملين. دونك غدير 0 موديول. باغ كونطخ شاتو لك جوج غدير جوج، مي ا كونديسيون ان هاد لي موديول هادو تكونوا تفاليدو باغ ابري راتراباج. دونك سمحوا لي غلط، ماشي تكومبونساو. دونك يكونوا تفاليداو من مور الراتراباج. دونك فوالا الا كان عندكم ليسونس قديمه كان فيها 4 ans كديروا وي، سينون كديروا نو. دونك هنايا كاين ديبو ديال الدوسيي. هنا طالب لكم غير الغولفي يكونوا سكاني. دونك لو غولفي نوت ديال من الاس 1 حتى الاس 6 يكونوا مسكانين في فيشي واحد بي دي اف ويكون ليميتي في هاد لا طاي هادي وانسيريوه هنايا. فوالا دونك الا ما سكانيتوش، الا ما كانش عندكم سكان تقدروا تسكانيو بديك لابليكاسيون كام سكان بار تليفون ويكونوا باينين مزيان وتقدروا تانسيريو لو فيشي هنايا. دونك كوراج لكم كاملين ان شاء الله وكديروا كونفيرمي. فوالا.